السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، إزيكم عاملين إيه؟ يا رب تكونوا بخير، أهلًا وسهلًا بكم في حلقة جديدة واستوديو جديد من استشارة تصميمات، وحلقتنا النهارده حلقة مميزة جدًا، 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 وبداية قوية وجميلة ل2025 وبداية رجب كمان في نفس الوقت. عاوز أقول لكم إن مجهّز لكم حاجة في شهر واحد هتتفاجئوا بيها، وحرفيًا بإذن الله، بإذن الله هتكون مفيدة جدًا level الوحش بجد. فما تستخسرش فيّا السبسكرايب وتفعيل زر الجرس. في الحلقة اللي فاتت لو أنت متابعنا وشُفت في الحلقة بتاعة استشارة التصميمات، جِبنا في الآخر فقرة اسمها فقرة الask كده، وسألنا السؤال معيّن والناس بدأت تكتب في الcomments، وكان أحلى رَد من رُفايدة النخال كتبت: غالبًا لو حاجة هاقدر أشتغلها هيبقى لازم ألفت نظره إن ده deal ما لوش علاقة باللي فات، لإن غالبًا الclient هيبقى حاطط في باله إنه نفس الdeal بنفس السعر. لو حاجة مش باشتغلها غالبًا هارفض، ولو معايا contact لحد يشتغلها ممكن أوجّب معاه، ونعمل deal حلو مع الشخص التالت ده. بجد يا رُفايدة رديتِ رَد جميل جدًا ورَد مقنع، واستنوا فقرة الask في آخر الحلقة ديّة، ومستني برضه كومنتاتكم. المهم عشان ما أطوّلش عليك أكتر من كده، عايزك تركّز معايا جدًا، فنجان القهوة التمام، ويالّا بينا يا أيها الفنان. والتصميم الأولاني معانا من محمد جمعة، ومحمد هنا بسم الله ما شاء الله عامل لها تصميم رايق جدًا، جاب لك العربية وهي بتجري من الوحش بيجري وراها، وفي ورا في دمار، وفي قصة كده story في الموضوع، وطيارات هليكوبتر، وفي رعد وبرق. وفي تعبان وفي وحش وفي نمر وفي أسد والدنيا خربانة معانا. بصراحة يا محمد أنت عملت لنا تصميم رايق جدًا، تسلم إيدك يا صديقي. خلّينا في البداية خالص نفهم الbrief نفسه بيتكلم عن إيه، لأن أنا لاحظت ناس كتير شاركت هم بيدمجوا بكذا طريقة وعملوا كذا story بالمناسبة. وهو بصراحة الbrief عبارة عن تصميم، وفي واحد شاب كان منزّله على الفيسبوك، أنا شُفته لقيت الناس بتتريق وأضحكني وقصة كده ما لهاش أي ستين لازمة. إلا إن الناس كانت بتtroll عليه بقى والدنيا بقى اللي هو إيه ده أنت ما تشتغلش تاني، أنت امسح البرنامج، عارف القصة ديّة. فبصراحة الموضوع ده ضايقني، فحبيت إن أنا أقول لكم عبرة منها شوية من خلال اللي هو طب تعالوا اعملوا أنتم redesign ورونا هتطلّعوا إيه. بصراحة في شباب عملت تصميمات جامدة، وفي عدد كبير جدًا برضه نفس النظام حاول بقدر الإمكان وطلّع اللي قدر يطلّعه. أنا مش باعايب عليكم، مش باقول لكم مثلًا إن ده مثلًا لأ ده وِحِش ما تعملش حاجة زي كده، إلا إن إحنا خدنا المحاولة وحاولنا نشوف إحنا ممكن نطلّع إيه من نفس التصميم اللي الشاب ده حاول يعمله. وبناءً عليه بنينا الbrief اللي هو بيقول لك لو زنقت بجد الوحش يسِد. تمام، طب يعني إيه لو زنقت بجد الوحش يسِد؟ المقصود واللي ما حدش سأل خالص منكم يا شباب على الcommunities يعني إيه الbrief ده، كله دخل على طول اشتغل، إن لو الدنيا زنقت معاك وفي ديناصور أو وحش بيجري وراك، العربية هتنقذك اللي هي الوحش بقى اللي بجد، وهتعرف تخلع من الموضوع. فمثلًا في التصميم اللي قدامنا محمد عرف يبني story كمان اللي هو ده لو في حرب والديناصور بقى يعني جه يجري، أنت برضه هتخلع بالعربية، فأنت بنيت story أقوى وأقوى، ودي حاجة جميلة جدًا، جدًا يا محمد. بالمناسبة عشان الحتّة دي أنا عرفتها مؤخرًا والله ما كنتش أعرف، الbrand ده مقاطعة، فإحنا ما لناش دعوة باسم العربية ولا الlogo، خلاص إحنا هنتلاشى وجود الحاجتين دول، وجزاك الله خيرًا يا صديقي يا اللي نبهتني على التليجرام. بشكل سريع بقى تعالَ نشوف إيه اللي ممكن يحسّن من التصميم أكتر وأكتر، وبدايةً وبسم الله الرحمن الرحيم، يعني حسّيت كده إن المنظور بتاع الbackground هنا غير المنظور بتاع الbackground هنا، الدنيا مش متماشية مع بعضها. كبوستر فيلم أقول لك لأ، ده زي الفل وجامد وتسلم إيدك، لكن كdesign دمج إحنا عايزين نروح للrealism على قد ما نقدر، فكنت محتاج إن أنا أضبّط المنظور بتاع الدنيا دي كلّها. طيب بناءً على إيه بقى هاضبّط المنظور؟ والكلام ده بقى للناس كلّها بجد. إن العربية ديّة عنصر أساسي عندي في الbrief صح، مضبوط. الديناصور عطيت لكم إتاحة إن أنتم تغيّروه براحتكم، وده حاجة أنتم كنتم مبسوطين بيها. الbackground أنتم بتبنوها بناءً على رؤيتكم الشخصية، فأنا هابدأ آخد العربية بمنظورها الصح، لإن أنا لاحظت إن العربية هنا ممطوطة، وطبعًا ده شيء غلط، ما ينفعش تمُط العربية. خُد المنتج زي ما هو، حُطّه جوّه التصميم، بعد كده ابني بقى بقية العناصر بناءً على أهميتها زي ما إحنا بنتكلم دلوقتي. فالعربية هتتحط بنفس منظورها، وبناءً على المنظور بتاعها، وبناءً على القصة اللي أنا عايز أبنيها مثلًا الديناصور بيجري ورا العربية مثلًا على سبيل المثال، فهتجيب ديناصور بنفس المنظور بتاع العربية من ورا، كأنه بيجري ورا العربية. بعد كده ابدأ بقى شوف طريق يتناسب مع الاتنين، فمش عشان مثلًا أضبّط الديناصور عجبني فهاضبّط العربية على أساس الديناصور، لأ الديناصور مش مهم على قد العربية نفسها هي الأهم.
تمام، فاهم قصدي؟ فبناءً على الاتنين دول بعد ما أضبّط مثلًا المنظور بتاعي، أجيب بقى الطريق نفسه بنفس المنظور أو حتى أركّب الطريق إن أنا أجيب أرض وبعد كده أجيب مثلًا الحيطان ديّة على الطريق وأبدأ أبني بقى الbackground مثلًا مباني مثلًا مضبوطة. طب أنا هاحتاج إيه هنا، أشوف فين خط الأفق وبناءً عليه أبني بقى الenviron بتاعي مثلًا الطيارات هنا وبتاع، أضبّط الدنيا دي كلّها. لكن ما أبوّظش الدنيا ما أبوّظش المنتج الرئيسي بتاعي علشان خاطر أبني design شكله جامد مثلًا على سبيل المثال. بس هو بصراحة التصميم بتاعك تحفة جميل جدًا يا صديقي. برضه في بعض المشاكل البسيطة زي مثلًا أنت نسيت تقص الجزئية ديّة من التصميم، كنا محتاجين إن إحنا نقصها. بصراحة أنا لاحظت برضه إن في هنا بعض الblur على الأرضية كان محتاج إن هو يتضبّط، لإن أنت المفروض الجزئية ديّة in focus. فبناءً عليها لو خدنا الكادر ده على وضعه بshutter ثابت، فالأرضية دي هتبان، الأرضية دي هتبان، ابدأ بقى حرّك لي الجزئية اللي ورا، هي دي اللي هيتعمل فيها الmotion نفسه، لكن الديناصور والعربية نفسهم هيكونوا باينين، لكن in total بجد التصميم لذيذ. عايز أقول لكم على حاجتين بالمرّة، يعني بالمناسبة معلش يا محمد طوّلنا عندك شوية. أول حاجة فكرة الtypography، فالمفاجأة اللي أنا قُلت لكم عليها في المقدمة ليها علاقة بالموضوع، لو عرفتوها تبقوا جامدين جدًا. وتاني حاجة إن الplaylist بتاعة خطوات التصميم هترجع تاني تشتغل وتكمّل وهتكسّر الدنيا بإذن الله، ومجهّز لكم فيها حاجات قوية جدًا، فما تستخسرش فيّا اللايك والcomment. وبالنسبة لتصميمك يا محمد فجميل جدًا وتسلم إيدك يا صديقي. والتصميم اللي بعد كده معانا من أسماء صلاح، وأسماء هنا جابت لنا بصراحة مشهد لذيذ أوي للعربية والنار الدمج بتاعها عجبني نوعًا ما، خلّينا هنقول عليهم كام comments لكن in total بجد تصميم لذيذ. خلّينا بشكل سريع نقولوا إيه اللي ممكن يحسّن من التصميم أكتر وأكتر يا أسماء. وبدايةً وبسم الله الرحمن الرحيم، خلّينا ناخدوها إيه، يعني من شيء لشيء كده بشكل بسيط. فلاحظت في مشاكل في القص هنا نفس النظام. تقريبًا في ناس كتير اتلخبطت وما قصّتش الجزئية ديّة من الإزاز، فمحتاجين إن إحنا نهتم بالتفاصيل الصغيرة عشان هتفرق معانا جدًا. النقطة التانية برضه فكرة المنظور وهكذا، إن الديناصور نفسه باصص في اتجاه ومتجه في اتجاه، العربية ماشية في اتجاه تاني خالص، فده في وادي وده في وادي تاني، محتاجين إن إحنا نخلّيهم يعني ليهم علاقة ببعض أو related لبعض، لإن هو الdesign كلّه بيحكي عن العربية، مش فكرة إن إحنا نجيبوا عناصر وخلاص نضيفها في التصميم. حجم الديناصور ضخم، عادي يعني إحنا هنتخطى هذه المشكلة. النقطة التانية عجبني بقى أوي بصراحة الدمج هنا، لكن لو بصينا مع بعض هتلاقي إن في خط في النار هنا كان محتاج إن هو يندمج أكتر من كده. برضه فكرة إن أنتِ طافية النار هنا مثلًا فشكلها بهتان، على عكس مثلًا تيجي تبُصّي النار هنا هتحسّي إن فيها saturation كده وفيها نار بجد وحاجة جامدة جدًا. كان ممكن كاقتراح إن إحنا نضيف على الأرضية نفسها زي مثلًا نار على الأرض أو مثلًا بهتان على الأرض كأن الأرض اتحرقت من سرعة العربية. في أفكار كتير كده ممكن نبدأ نوضّح النار أكتر من خلالها. ممكن نضيف مثلًا شوية دخان، دخان أسود مثلًا على سبيل المثال. أنا فاكر أنتِ كنتِ ضفتيه تقريبًا في design من الdesigns قبل كده يا أسماء. طبعًا الtypography إحنا مش هنتكلم عنه، بس هو يعني عندِك أحسن بكتير وعند الشباب كلّهم أحسن، لإن أنا ملاحظ إن الشباب كلّهم بصراحة طيّروا سِنّة الtypography دي منّهم. آخر حاجة خالص وبشكل سريع وهي الtone بتاع الdesign. طَب إيه، الtone هنا مخضر، الtone هنا مزرق، الtone هنا محمر، في ألوان كتير جدًا مش relatable لبعض أو ما لهمش علاقة ببعض خالص. فكنت محتاج إن أنا أخلّي الdesign كلّه متناسق، فابدأ أضبّط الأزرق اللي هنا يا إمّا يروح للسيان أو إن هو يروح للأخضر أو يخضر شوية، أو هنا نخلّيه رايح للأزرق. كان هيضبط معانا التصميم أكتر وأكتر، لكن in total التصميم بتاعِك لذيذ جدًا، جدًا يا أسماء، وبالتوفيق ليكِ في التحديات اللي جاية. والتصميم اللي بعد كده معانا من محمد العيوني، ومحمد هنا تجاهل فكرة القصة، ودي بصراحة شيء أنكره عليك يا محمد وأنكره على كل الناس اللي شاركت معانا. أنا كنت محتاج story من الموضوع وعايز design manipulation بحت بشكلٍ ما إن هو يطلع فيه بيع وفي نفس الوقت يطلع فيه قصة بتتحكى من خلال التصميم. لكن بصراحة التصميم طلع لذيذ برضه معاك يا محمد رغم ده. إن أنت جِبت العربية بشكل واضح كده في التصميم وhard sell أوي، مع إن أنت تجيب الديناصور اللي ورا دوّة بشكل كده غامض وبشكل فيه depth أوي مع شوية haze ومطيّر عنصر من قدّام عشان تحقق لي الdepth of field اللي موجود ده بشكل لذيذ. تسلم إيدك يا صديقي. خلّينا نشوفه بشكل سريع إيه اللي ممكن يحسّن من التصميم أكتر وأكتر. وبدايةً وبسم الله الرحمن الرحيم، حسّيت كده إن في هضبة هنا في الجزء ده أو في مرتفع هنا، رغم إن العربية أصلًا واقفة عليه. فحسّسني إن العربية نفسها مش مريحة أو في حاجة غلط، خاصةً إن في haze أصلًا هنا في حتّة فيها dark، فما فهمتش ده عبارة عن إيه. فكنا محتاجين إن إحنا نضبّط الجزء اللي تحت الأرض اللي تحت العربية sorry، اللي موجود ده عشان يكون أفضل وأفضل. النقطة التانية أنا ما فهمتش برضه ليه أو إيه علاقة ده بالتصميم. ده تقريبًا element ليه علاقة بالذرة أو حاجة زي كده.
ما لهوش أي علاقة للتصميم غير إن أنت ضِفت حاجة دبس وخلاص، كان ممكن تضيف شجر زي اللي موجود ورا في الbackground من قدّام أو نخلة أو أي شيء يدّي لك دبس من خلال إن هو فعلًا موجود، أو ممكن تضيف هنا بس صخرة مثلًا على سبيل المثال، وهنا جزء من شجرة، أو هنا مثلًا من فوق شوية عشان تبان إن هي حاجة كبيرة وحاجة عالية وما إلى ذلك. النقطة التانية وبعد كده لمّا نيجي نبُص أكتر على الbackground هتحس إن في مشاكل هنا في الجزئية ديّة من التصميم. طيب إيه المشاكل دي يا أبو حميد؟ أول مشكلة خالص في القص موجود معانا هنا، محتاج إن هو يتضبّط أكتر وأكتر، فدي طبعًا ليها tutorials كتير على اليوتيوب، وبإذن الله نعمل له حاجات أكتر احترافية من اللي موجودة، ونفهّمكم الدنيا ماشية إزاي أكتر الفترة الجاية إن شاء الله. النقطة التانية كنت هاقول لك عليها، وهي إن أنت تselect على السما أصلًا أو السحابة اللي موجودة فوق الشجرة في الجزئية ديّة من التصميم، تعمل لها selection وتبدأ تدّي mask للديناصور نفسه من غير أي haze في الأول خالص. بعد كده ابدأ ابني الhaze بتاعك بقى بناءً على ده، لإن باين أوي إن هنا ماشية كده إيه، يعني faded أوي وده مش طبيعي، ده ما بيحصلش على أرض الواقع. حتى لو عايز تعمل faded من تحت لفوق بعد ما تعمل الselection وبعد ما تحط الديناصور في مكانه المضبوط، ابدأ بقى بالgradient مثلًا ادّيها من تحت لفوق، فهتبدأ تدّي تدرج خفيف وفي نفس الوقت الحواف هتطلع مضبوطة وsharp ولذيذة جدًا. نقطة أخيرة وهي فكرة منظور الtext على الأرض، فأنا ديّة عندي فيها مشكلة إن أنت أصلًا المنظور بتاعها مش مضبوط. طيب بناءً عليها هاحدده، يا شباب أول ما تيجي تبدأ التصميم بتاعك، ابدأ حدد خط الأفق الأول، بسم الله الرحمن الرحيم، حددناه، ابدأ بقى جيب العناصر المناسبة لخط الأفق، وخط الأفق حدده يعني بالنسبة ليه إيه، بالنسبة للصورة الأساسية اللي أنت هتشتغل عليها، مثلًا لو في منتج معاك صورة ليه مش هتقدر تغيّرها، حطه في التصميم المنتج ده، وابدأ شوف فين الخط الأفق بتاعه، حدده وابدأ ابني بقى بقية العناصر على هذا خط الأفق، وديّة الvalue بتاعة النهارده لازم تركّز على الموضوع ده. وهي فكرة المنظور. لكن in total بصراحة محمد التصميم شكله لذيذ جدًا وعجبني وتسلم إيدك يا صديقي. والتصميم اللي بعد كده معانا من محمد أسامة، ومحمد هنا بصراحة عمل لنا تصميم نوعًا ما شكله لذيذ، خلّينا بشكل سريع نقوله إيه اللي ممكن يحسّن من التصميم أكتر وأكتر. وبدايةً وبسم الله الرحمن الرحيم، فباين أوي إن ديّة 2D يا محمد محتاجين إن إحنا نخلّيها مدموجة أكتر مع الأرضية. طب إزاي أكتر؟ مبدئيًا عشان تدّي screen لحاجة فاتحة زي كده، محتاج إن أنت الbackground بتاعتك تكون غامقة، فهتحتاج إن أنت تطفي. فطبيعي النار لو لاحظت لمّا تيجي تتصوّر هتلاقيها من تحتها غامق، كل الجزء اللي تحت ده هتلاقيه مش أسود بس هتلاقيه غامق مايل للأسود، فمحتاجين إن أنت تغمّق أكتر على الأرضية نفسها، وممكن كمان تبدأ تخفف من النار اللي موجودة ديّة في الآخر، بحيث إنها تبدأ تتلاشى وأنت رايح هنا في الجزء ده، وفي نفس الوقت تبدأ إيه تدّي اله ال بيقولوا عندنا في مصر الهباب اللي على الأرض نفسه، تبدأ تدّي السواد أو الغمقان اللي موجود على الأرض نفسه، فهيبدأ يدّي لك gradient كده للنار وهي رايحة في الاتجاه ده بتاع العربية بتاعتنا. الألوان كتير جدًا عندنا في التصميم وحاجة برضه مهمة جدًا وهي فكرة الزحمة. ضِفت سحاب كبير جدًا في جزء قريب، وضِفت سحاب صغير هنا سحاب كبير، سحاب صغير، فحسيت إن الموضوع عشوائي شوية وزحمة، فمحتاجين إن إحنا نرتّبه أكتر من كده. برضه في أصلًا سُحُب already في السما نفسها، فسحاب على سحاب على سحاب عطى لك الزحمة اللي موجودة ديّة، فممكن نتلاشى أصلًا أو نخفي ده خالص، نبدأ ندمج الديناصور نفسه مع الأرضية نفسها بتاعة الخلفية، بما إنك أنا أعتقد إن أنت يعني ضايفه ورا الصخر نفسه، جايبه من ورا، فكان ممكن تبدأ تدّي بقى زي ما إحنا قُلنا gradient من هنا مع شوية haze بقى زي ما التصميم اللي فات كان معمول، هيبدأ يدخّل لك الديناصور جوّه أكتر في التصميم. برضه فكرة عجبني أوي الtypography اللي أنت عامله لذيذ تسلم إيدك، بس بما إننا واخدين أصلًا already يعني المنظور ده كده اللي هو إيه، أنت ماشي بالطريقة ديّة، فخلّي الtext يكون متماشي مع نفس ال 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 الleading lines ديّة يعني، فكان هيدّي لك برضه شكل مُريح أكتر للعين. نقطة أخيرة خالص وهي الإضاءة، فأنا أعتقد إن أنت معتمد الإضاءة جاية من الجزء ده من التصميم، يعني بالشكل ده كده، فبناءً عليه نوّر لي الbackground من هنا أو السما من هنا، وضبّط التضابيط ديّة، ممكن تلغي خالص الرعد أو sorry البرق، وتبدأ تضيفه من الجزء ده مثلًا على سبيل المثال كده، مثلًا كده وما إلى ذلك، فهيدّي لك الشكل الأفضل للتصميم. ونهايةً خالص ابقى يعني كنصيحة في التصميم دوّة، تبدأ اعمل بالcamera raw filter بعد ما تخلّص بقى كده، تدّي tone واحد للتصميم وتحس إن التصميم كلّه مدموج مع بعضه، بحيث إن هو ما تحسّش إن في مثلًا أزرق هنا وأحمر هنا والدنيا متركّبة على بعضها، لأ تبدأ تحس إن هي
جزء ناعم وجزء واحد، لكن إن total بجد التصميم لذيذ جدًا، جدًا يا صديقي، بالتوفيق ليك في التحديات اللي جاية. والتصميم اللي بعد كده معانا من سهل وريان، وسهل بسم الله ما شاء الله من الناس اللي بتشارك معانا من زمان جدًا، واللي شاركت معانا في التحدي السنوي لاستشارة التصميمات، وحقيقي يا سهلي التصميم لذيذ جدًا وحبيته وتسلم إيدك. خلّينا بشكل سريع نقوله إيه اللي ممكن يحسّن من التصميم أكتر وأكتر. وبدايةً كده وبسم الله الرحمن الرحيم، تصميم لذيذ متقفّل حلو، عرفت تضبّطه أكتر على freepic. أنا لاحظت الموضوع ده بشكل حلو مش بشكل يعني over أو شكل كده. لأ بصراحة كان جميل جدًا. خلّينا بشكل سريع بقى نتكلّم في تفاصيل صغيرة، زي مثلًا إن نور القمر المفروض بيكون نور ناعم. أنت عاطي زي rim light تقيل أوي في الجزء ده من التصميم. كنا محتاجين إن هو ما يكونش أبيض أوي كده، إحنا مش مسلّطين كشّاف على العربية، فمحتاج إن هو يكون أخَف شوية صغيّرين. نقاط تانية صغيّرة زي مثلًا على سبيل المثال، بُص يا صديقي، لمّا تيجي تعمل depth في التصميم بتاعك بيكون القريّب غامق، البعيد فيه هِز. تمام، أنت حققت ده بشكل لذيذ على فكرة بالمناسبة، بس لاحظت إن في haze over على الديناصور. طب ليه haze over على الديناصور؟ أنت اتعاملت مع الديناصور كورقة مش ديناصور. يعني مثلًا الديناصور الطبيعي إن الوش بتاعه يكون أقرب من الجسم، فالمفروض الوش يكون فيه contrast أكتر من الجزء ده مثلًا، والجزء ده فيه contrast أكتر من الجزء ده مثلًا، بحيث إن أنت تدّيني العمق بتاع الديناصور جوّه التصميم بتاعي. فمحتاج إن أنت تدّيني في الجزء بتاع الوش contrast، يعني contrast أكتر سِنّة، ما تكتّرش أوي، عشان لو كتّرت أوي هيبان إن في حاجة غلط، أو إن الوش ده قريب جدًا من العربية نفسها مثلًا على سبيل المثال. فهو المفروض يكون قريب من العربية بس بدرجة أخف عشان تبين إن هو ورا العربية مش في نفس المكان بتاعها. فهتدّي contrast أكتر للوش، وهنا contrast أخف شوية صغيّرين، كان هيضبط معاك الدنيا أكتر وأكتر. نقطة تانية برضه هي فكرة الmotion اللي حاصل هنا، فأنت لشيت الطريق وبعد كده الطريق بدأ يظهر هنا، فمش متماشية مع بعضها، محتاجة إن هي تتضبّط. لو زنّقت إحنا نهتم برضه بالكلام نفسه بالقاف، لو زنّقت بجد الوحش يسِد. تمام، إحنا مش بنكتبها بالهمزة، فمعلش يعني بما إننا كلنا ماشيين على نفس الفورمة حتى لو غلط يعني امشي عليها برضه يا صديقي. لكن in total بجد التصميم لذيذ. آخر اقتراح خالص هيضبّط لك أكتر التصميم، وهي فكرة إن في مثلًا زي source light هنا في عين الديناصور، عاطط rim lights هنا، فأكيد الsource light ده أقوى من إن هو يكون كده، من إن هو يكون بس آخره هنا. فالمفروض ندّي له شوية haze زي ما أنت عامل haze هنا مثلًا، فالمفروض يكون في haze هنا باللون الأحمر، بحيث إن هو يبان إن في شرار فعلًا أو في نور. برضه هنا نفس النظام أنت عاطي لها أصلًا ملاحظ effect كده، فكان المفروض تدّي قدّام الbackground نفسه effect كإنه طالع من الديناصور نور حقيقي موجود. لكن in total التصميم لذيذ جدًا، جدًا يا سهلي، وتسلم إيدك يا صديقي. والتصميم اللي بعد كده معانا من أحمد عادل، وأحمد هنا عمل لنا بوستر dark كده ولذيذ، عامله لنا بيهرب برضه من الديناصور، والديناصور باصص بميل كده اللي هو ده أنا هاجيبك، عارف أنت شكل لذيذ جدًا. تسلم إيدك يا أبو حميد. خلّينا بشكل سريع نقوله إيه اللي ممكن يحسّن من التصميم أكتر وأكتر. وبدايةً كده وبسم الله الرحمن الرحيم، الdarkness اللي موجودة تقيلة أوي، مع الrim light اللي موجود تقيل جدًا. الحتّة دي المفروض الrim light ما يوصلّهاش أصلًا، آخره خالص ممكن يدّي حافة كده باللون الأصفر على العربية فيحدّدها، فاهم قصدي؟ ده كده لو كمان معمول لها portrait يعني. ف الrim lights دي محتاجة تخِف شوية، الdarkness محتاجة تفتح شوية، تبدأ تبيّن لي تفاصيل، ما يكونش الموضوع dark أوي. السواد برضه تقيل هنا أوي، يعني حتّى لو أنت بنيت يعني وطبعًا ده مش حاصل، لو بنيت الإضاءات نفسها على source light واحد وطلع معاك بالشكل ده، فضيف source light تاني بشكلٍ ما، نار هنا مثلًا على سبيل المثال أو أي حاجة، تدّيني برضه lights تبيّن تفاصيل العربية. العربية مش باينة، محتاجين إن إحنا نبيّنها أكتر. عجبني شوية الرذاذ اللي أنت مطيّرهم هنا دول. نركّز برضه فكرة إن الديناصور نفسه يعني في جزئية طالعة من هنا كده محتاجة إن هي تدخل شمال أو إن أنت تكمّلها بشكلٍ ما. طبعًا ما ينفعش يكون في إضاءات برضه على الأرضية، وفي نفس الوقت أساسًا يعني في سواد already وراها، فمنين ده ومنين ده؟ المفروض يكون في حتى على الأقل تدريجة أو في خط أبيض sharp أوي بقى، فاهم قصدي؟ زي ما قُلنا في العربية برضه من شوية. لو زنّقت بجد الوحش يسِد الtypography، أنت حاولت بقدر الإمكان تعمل حاجة مختلفة أو حاجة شكلها نوعًا ما لذيذ، بس dark مع dark الدنيا مش باينة من بعضها، فمحتاجة إن هي تكون باينة من خلال مثلًا حاجة فاتحة أو ما إلى ذلك. الtextures أخيرًا تقيلة جدًا، محتاجة إن هي تكون برضه مش ظاهرة. حسيت إن أنت رايح لstyle الcomic وفي نفس الوقت dark، فالدنيا مش متماشية أوي، محتاجة إن هي تتضبط أكتر وأكتر. طالما في لسعة من هنا ادّي لها إضاءة واعتمد إن هي إضاءة برضه،
فهتنوّر معاك في الديناصور وهتعمل شغل برضه، لكن in total التصميم لذيذ جدًا يا أبو حميد وتسلم إيدك والتوفيق ليك في التحديات اللي جاية. والتصميم اللي بعد كده معانا من محمد عادل، ومحمد هنا راح لك لفكرة الغابات بقى كده الديناصور بقى اللي في جوّه الغابة الضخم اللي يخوّف ده، وتحس إن أنت سامع صوته من عندك أصلًا فاهم، اللي هو بشكل كبير كده، لكن in total التصميم نوعًا ما شكله حلو جدًا. خلّينا بشكل سريع نقوله إيه اللي ممكن يحسّن من التصميم أكتر وأكتر. وبدايةً طبعًا التيبوجرافي عربي محطوط شمال وفي حتّة صغيرة جدًا، طب ما كان ممكن تضيفه هنا مثلًا وتطلع بالعربية لفوق وتضبّط الطريق بناءً على ده. فاهم، في توزيعة الcomposition من الأول خالص. الtext مكانه مش أحسن حاجة، أنت اجتهدت فيه على قدر الإمكان، بس يعني من غيره كان هيكون أفضل، أنا كنت أعطي لكم إتاحة إن أنتم تشيلوا الtext أصلًا. النقطة التانية وهي المشكلة الأكبر وهي في الإضاءات يا محمد. فعلى سبيل المثال مثلًا لمبة العربية فيها لسعة كبيرة جدًا ويعني تقيلة بالنسبة للعين برضه هنا ملسوعة أوي، محتاجة إن هي تتضبّط. مش عارف برضه إيه ده يعني هل ده reflection والّا ده إيه، بس ملسوعة جدًا برضه محتاجة إن هي تتضبّط أكتر. برضه ده هل ده قمر؟ فهو الطول المفروض أزرق، فأعتقد إن ده المفروض قمر، بس إضاءة القمر ما تكونش كده، بالعكس ده القمر بيكون ظاهر أكتر جوّه الصورة. فمحتاجين إن إحنا نهتم بالإضاءات، أو بناءً على برضه إن الإضاءة ديّة الأساسية عندي، فأنت موزّع هنا بقدر الإمكان على قد ما تقدر تسلم إيدك. طب فين هنا؟ يعني مثلًا فين الجزئية دي، فين الجزئية دي، فين الأماكن دي؟ بما إن في reflections هنا مثلًا على الديناصور، طب ما طبيعي يبقى في reflections هنا، طبيعي يبقى في reflections هنا تتقل، زي مثلًا ما أنت متقِّلها في الجزئية دي، ففين الكلام ده؟ مش موجود. حاولت تعمل الشتا بشكل لذيذ يا صديقي والله تسلم إيدك، بس يعني حسّيت إن ديّة برضه إيه، يعني مش طبيعية في فكرة برضه الmotion اللي أنت ضايفه، هنيجي لها دلوقتي. بس بما إن في motion طب دي ظاهرة إزاي؟ ظاهرة إزاي بالوضوح دوّة والfade اللي موجود هنا ما بين الmotion والharsh مش طبيعي. طيب هنيجي ليه للmotion؟ لإن أصلًا لو إحنا جينا نصوّر صورة زي ديّة وعايزين فعلًا نبيّن العربية، فأنت هتقلل خالص يعني هتزوّد سرعة الshutter على الآخر لحد ما تبقى مثلًا رقم صغير جدًا بالثواني. فالعربية هتتاخد harsh مع حركة العربية عشان نبيّن السرعة. المفروض إيه اللي هيتحرك؟ هيتحرك معايا الطريق نفسه مثلًا على سبيل المثال، هيتحرك معايا الشجر اللي موجود ورا على سبيل المثال، هيتحرك معايا الديناصور لو هو واقف ثابت في مكانه. إزاي هيتحرك؟ لأن الكاميرا نفسها بتتحرك مع العربية، العربية هتطلع ثابتة، الديناصور واقف، فالديناصور حصل فيه motion على حسب طبعًا لو سرعته قريبة من العربية مش هيحصل فيه motion. فإحنا محتاجين برضه نركّز في الكلام ده، لكن مش بنعمل motion في العربية وبس يالّا أنا عملت كده العربية بتتحرك، لأ طبعًا مش بتكون كده يعني. برضه ورق الشجر المفروض العربية بتتحرك إزاي طالع كده، فاهم قصدي؟ فبرضه نركّز على التفاصيل نفسها اللي هتنضاف جوّه التصميم. المطر نفسه حسيت إن هو طويل أوي، يعني كل دي قطرة مطر نازلة أظن over شوية. محتاجين إن إحنا نشوف حاجات تكون أصغر شوية، مثلًا القطرة نفسها تكون حاجة صغيرة كده فاهم، وممكن لو بزاوية كمان هتدّي لك motion أكتر. كان هيفرق معاك، لكن in total التصميم شكله حلو بجد تسلم إيدك يا صديقي. آخر حاجة خالص، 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 العربية مش باينة من التصميم. يعني العربية نفسها مزرقة وبهتانة مع الجو اللي هي فيه، فحسيت إن هي جزء منها، فما فيش contrast عليها، ما فيش حاجة تظهرها. كنت محتاج إن أنا أشوفها في وسط كل التصميم وعيني تيجي عليها، على العكس تمامًا عيني جات على الديناصور بشكل مباشر. فكل ده كان محتاج يتضبط يا محمد، لكن أنا واثق في مستواك يا صديقي وأنت قدّها، وبالتوفيق ليك في التحديات اللي جاية. ونختم بآخر تصميم معانا من أميرة ماهر، وأميرة هنا جابت لنا العربية كأنها بتطلع تجري كده في سباق، فاهم أنت، طالعة نطة كده وراها الديناصور بيجري وبيزعّق بقى وبتاع، مع بركان موجود في الbackground وديناصور صغير، مع الfocus اللي نازل على العربية نوعًا ما بشكل لذيذ. تسلم إيدك يا أميرة. خلّينا بشكل سريع نقولوا إيه اللي ممكن يحسّن من التصميم أكتر وأكتر. وبدايةً وبسم الله الرحمن الرحيم، تعالوا نبصوا فين الsource light بتاعنا. فالبركان ده مصدر إضاءة already المفروض أعتمده، وأنا ملاحظ إن في إضاءات نازلة تقيلة أوي على العربية وعلى الديناصور، ويعني تقيلة جدًا جاية من الجنب ده، وبناءً عليه إن في تقريبًا شمس نازلة من هنا الإضاءة بتاعتها. فكل ده هابدأ أوزّع بناءً عليه الإضاءة، تمام، سواء كانت الشمس سواء كان البركان. فالبركان هيدّيني rim light على الديناصور بشكل خطي كده على الحواف بتاعة الديناصور نفسها، وهتضبطه لي أكتر وأكتر، تمام. فهنلغي خالص الflares اللي أنتِ عاملاها، نفس النظام هنا برضه في flares تقيلة أوي على العربية، محتاجة إنها تتضبط. ما في أزرق هنا في وسط الشمس أصلًا وفي وسط يعني الأصفر اللي إحنا فيه ده كله والأحمر، فما فهمتش الأزرق ده جه منين. وبرضه نفس نظام الشمس بما إنها نازلة من الجنب ده كده،
فمحتاج إن أنا أبدأ بقى أرسم الإضاءة بتاعتي، فهابدأ ألغي مثلًا الجزء ده، هابدأ مثلًا أدرّج الإضاءات وهي نازلة كده بشكل ناعم على الديناصور، أو حتى لو بعد ما رسمتها بالblend F أبدأ أشيل شوية كده بشكل خفيف كده من الأماكن الغامقة اللي في الجلد بتاع الديناصور، هتدّيني واقعية أكتر وأكتر. نفس النظام برضه إيه، نبدأ نضبّط في الأجزاء اللي من هنا ديّة، وأبدأ أرسم الإضاءة، حرفيًا الإضاءة هنا هتترسم، تمام، أنتِ اللي صعبتيها على نفسِك بالمناسبة، وبناءً إن في شمس برضه موجودة جاية من هنا وبالقوة دي على الديناصور، المفروض تنوّري الجزء ده من التصميم في الbackground، في الجزء ده كده المفروض يبقى في زي gradient كده مصفرة أو بلون الشمس، إضاءة الشمس كانت هتضبط معايا، وبناءً عليه المفروض هتدّي برضه نفس النظام الأصفر اللي هيكون موجود هنا على العربية، فكانت هتضبط الدنيا أكتر وأكتر معاكِ. آخر حاجة ممكن أكلمِك فيها إن شاء الله في التصميم ده، وهي فكرة أنا عجبني بصراحة شكل اللوجو هنا وإضافتِك ليه كانت لذيذة، الtext بس هنا مش مقروء، طب ما هُم بيضيفوه كده في الديزاينات يا أحمد أنت بتهزر والّا إيه؟ لأ، هُم بيضيفوه في الديزاينات بس بشكل مقروء، بيختاروا fonts تكون طبعًا الfonts مناسبة وrelated للidentity بتاعتهم، ما كانتش أصلًا محددة في الidentity مع إن هي ما تكونش بالشكل ده ممطوطة، فأنا محتاج إن أنا أقراها zoom in عشان أعرف أقرا مش عارف الاسم كذا عشان مقاطعة مش هاقوله luxury مش عارف performance and أقعد أقرا في الكلام ده، لأ، محتاج إن أنا من بعيد أكون قاري ده بتقول كذا، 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 مع فكرة الalignment اللي موجودة هنا مش متضبّطة، فمحتاجة إن هي تتضبّط، فأنتِ مثلًا لو عملتِ align هنا من على اليمين من على الشمال sorry تكون في الtext هنا من على اليمين مثلًا على سبيل المثال، أو تعكسي أو إن أنتِ تضيفي الtext هنا على الشمال وتضيفي الlogo من هنا على اليمين، ممكن تلغي خالص لو زنقت بجد الوحش يسِد وتكتبيه هنا مثلًا. ففي كذا فكرة إنها تتضبّط فيها حتّة الtext، لكن على العكس تمامًا ده ما حصلش، فمحتاجين إن إحنا نهتم بالنقاط اللي زي كده. وبس كده مش هاطوّل عليكِ أكتر من كده، تسلم إيدِك يا أميرة، بالتوفيق ليكِ في التحديات اللي جاية. بس كده يا صديقي وصلنا لنهاية الحلقة، لو لسه ما عملتش subscribe انزل اعمل subscribe وفعّل زر الجرس وادعمني بلايك وcomment ضروري، ضروري، وما تستعجلش وتشوف مين الفايزين عشان عايز أقول لك إن في فقرة بتاعة الask لسه هنخش عليها بعدها إن شاء الله. المهم محتاج دعمكم الفترة الجاية بإذن الله في فيديوز هتنزل تعليمية قوية جدًا بإذن الله، ربنا يوفقنا إن شاء الله وتوصل المعلومات بشكل مبسّط وبشكل جميل. في مفاجأة هتحصل الفترة الجاية مستني منكم توقعاتكم بيها إن شاء الله على الcommunities بلاش في الcomments التوقعات دي، خلّي الcomments إن شاء الله للمناقشات بتاعة السؤال بتاع الأصل، وبشكل سريع خلّينا ما نطوّلش عليك ونقول لك مين اللي كسب معانا في التحدي بتاع النهارده، الحلقة رقم 15 من السيزون التاني من استشاري التصميم، ويكسب معانا بالمركز التالت شخص عمل لنا تصميم رايق في جو من الغموض كده مع دبس لذيذ جدًا، حققه لنا بالعربية مع الوحش اللي موجود في الbackground وجوّه ورا خالص، بجد، بجد تسلم إيدك يا صديقي، يفوز معانا بالمركز التالت محمد العيوني، ألف، ألف مليون مبروك يا محمد، حقيقي التصميم بتاعك تحفة وجميل جدًا، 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 تسلم إيدك وبالتوفيق ليك في التحديات اللي جاية. ونيجي للمركز التاني والشخص اللي بينافس على المركز الأول لكن ما حصلش معاه نصيب، وبجد، بجد أنت عملت لنا تصميم تحفة وتستحق يا صديقي والله تكون من المراكز الأولى، بجد شابوه ليك. ويكسب معانا بالمركز التاني محمد جمعة، ألف، ألف مليون مبروك يا محمد، بجد التصميم بتاعك تحفة، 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 عملت فيه شغل كتير وشغل قوي جدًا، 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 تسلم إيدك، اهتم بس بالتفاصيل الصغيرة اللي اتكلمنا عليها وحرفيًا يعني تصميمك هيروح في حتة تانية وهو أصلًا already في حتة تانية والتوفيق ليك في التحديات اللي جاية. ونيجي للمركز الأول والشخص اللي قفّل التحدي النهارده وقال لك الحلقة رقم 15 من السيزون التاني من استشارة التصميمات بتاعتي وأنا اللي كسبتها أو قفّلت عليها. وبالمناسبة الشخص ده مش أول مرّة ياخد المركز الأول، ومش أول مرّة يشارك، وشخص معانا من زمان جدًا، وبجد، بجد يعني أنا مبسوط لك يا صديقي، حد كسب معانا كذا مرّة، حد شارك معانا في التحدي السنوي لاستشارة التصميمات، أيوه بالضبط هو سهل ريان، ألف، ألف مليون مبروك يا سهل، بجد التصميم تحفة وجميل، عملت فيه مجهود محترم ومجهود تحفة، بالتوفيق ليك يا صديقي في التحديات اللي جاية وتحافظ على المركز الأول. ونيجي لفقرة الask وسؤالنا النهارده بيقول لك لو أنت شغال مع client أو عميل و بتشتغل على بروجيكتاية معيّنة والعميل كل شوية يقول لك عدّل لي كذا، لأ ضبّط لي كذا، لأ ارجع بالتعديل اللي فات، لأ بُص أنت كنت عاملها الأول أحسن، لأ طب عدّل لي قرفك في الشغل بمعنى أصح، قُل لي إزاي هتتصرّف معاه وإزاي هتحافظ على إبداعك في التصميم وإن أنت تطلّعه لك بأحسن شكل ممكن، وفي نفس الوقت تقدر تنزّله عندك على الportfolio بتاعك أو على الBehance بتاعك. سيبوا لنا comments تحت وبإذن الله هنقراها وهاتفاعل معاكم فيها ونقول لكم مين أحلى comment الحلقة الجاية. نشوفكم على خير الحلقة الجاية يا صديقي